السلام عليكم حجي. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كاظم لازم الثاني. حجي، الله يساعدك. حياك الله. حجي، اليوم ان شاء الله انت طلعت بال4 الفجر. اي والله، باردة الدنيا. والبرد كان اكثر من قطب الجنوبي. انقس من تركيا. باردة بشكل. بشكل، واحنا جايين. شنو صادفك بالطريق يوم طلعت بال4 الفجر؟ والله هي تقريبا معجزة. ما تقريبا معجزة. جاي نمشي بالطريق تعبانين وهشني وشوية ولقينا لك لمة وقناة تصور والدنيا محترقة بالرميثة. اي حجي. اما طلعت نقالي خلنا اصور، تباوعت لقيت واحد حاط له قنينتين مال غاز وعفريت ويموع بالزاير. ها والله الزاير جامد وجاي يموعون به. وانه شنو طلع اخر شيء؟ قام ينقط ماي ارض. هذا يحلف، انا ما احلف. والله. وروح ابوي، مع تحيات امانه حنيش.